الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الكرام، أقدم من عمدة الأقوال هناك كتاب اسمه تحفة الملوك، ورد فيه في فقه مذهب الإمام أبي حنيفة رحمة الله عليه لزين الدين محمد بن أبي بكر الرازي رحمه الله. هو قال كتاب الكسب والأدب، فقال طلب الكسب لازم كطلب العلم، يعني كما أن طلب العلم لازم فكذلك طلب الكسب لازم، وهو أربعة أنواع. هناك نوع فرض، ونوع مستحب، ونوع مباح، ونوع حرام. فالنوع الفرض المفروض من طلب الكسب هو كسب أقل الكفاية لنفسه وعياله وقضاء دينه، فهذا مفروض. الثاني مستحب، وهو كسب الزائد على أقل الكفاية. ولماذا يكسب الزائد على أقل الكفاية؟ ليواسي به فقيرا أو يسل به قريبا، وهو أفضل من نفل العبادة. النوع الثالث من طلب الكسب وهو مباح، وهو كسب الزائد على ذلك، يعني للتنعم والتجمل، فهذا أيضا مباح. والنوع الحرام من الكسب وهو كسب ما كان للتكاثر والتفاخر، وإن كان من حل، فإن التكاثر والتفاخر حرام. وقال أفضل الكسب الجهاد، ثم التجارة، ثم الزراعة، ثم الصناعة. وكذلك قال أحد من العلماء العلم أيضا أنواع أربعة، يعني العلم له أقسام أربعة: مفروض، مستحب، مباح، حرام. العلم المفروض هو تعلم ما يحتاج إليه، يعني الرجل يحتاج إلى مسائل كثيرة تحدث له في حياته في الليل والنهار، فيفرض عليه أن يتعلمها لأداء الفرائض ومعرفة الحلال والحرام. النوع المستحب من طلب العلم هو التعلم من الزائد على ما يحتاج إليه، وهذا النوع المستحب يتعلم الرجل لكي يعلم من يحتاج إليه، وهذا أيضا أفضل من نفل العبادة. وهناك نوع مباح من العلم، هو أن يتعلم الزائد على ذلك، مثلا للزينة والكمال وللبراعة. هناك نوع حرام من العلم، وهو أن يتعلم يباهي به العلماء أو يماري به السفهاء، أن يتعلم فقط ليناظر أحدا، وكذلك يريد أن يماري به السفهاء والجهلاء، وكذلك يريد أن يفاخر به العلماء ويكتسب له اسما، ويريد أن يقدر لنفسه ثمنا